أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت
أنت خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من الجبن والبخل، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إني أسألك العفو والعافية في ديني ودنياي وأهلي ومالي. اللهم استر عوراتي وآمن روعاتي. اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي، وأعوذ بعظمتك أن أغتال من تحتي. اللهم عالم الغيب والشهادة، فاطر السماوات والأرض، رب كل شيء ومليكه، أشهد أن لا إله إلا أنت، أعوذ بك من شر نفسي ومن شر الشيطان وشركه، وأن أقترف على نفسي سوءا أو أجره إلى مسلم. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. أصبحت أثني عليك حمدا وأشهد أن لا إله إلا الله. أصبحت أثني عليك حمدا وأشهد أن لا إله إلا الله. أصبحت أثني عليك حمدا وأشهد أن لا إله إلا الله. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذا اليوم وخير ما بعده، وأعوذ بك من شر ما في هذا اليوم وشر ما بعده. رب أعوذ بك من الكسل وسوء الكبر. رب أعوذ بك من عذاب في النار وعذاب في القبر. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم،
فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه. وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. اللهم إني أصبحت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن محمدا عبدك ورسولك. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري، لا إله إلا أنت. اللهم إني أعوذ بك من الكفر والفقر، وأعوذ بك من عذاب القبر، لا إله إلا أنت. حسبي الله لا إله إلا هو، عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. سبحان الله وبحمده، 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 سبحان الله وبحمده. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير سبحان الله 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 الحمد لله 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 الله أكبر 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 اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أستغفر الله وأتوب إليه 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 سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. They would find genuine care. So out of love and acknowledgement, the Prophet Muhammad ﷺ would put his hand on the heads like this. Okay. Now, the Prophet Muhammad ﷺ was also an educator. He was a teacher. He was an ustad. He was a mentor who regularly gave valuable advice. So if he saw a companion, he would leave them with
a lot of advice, something very important. And the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he was Jawami al-Kalim. So he could say a few words, but the meaning of those few words would be very, very deep and concise. So once his young cousin Abdullah ibn Abbas mentions that he mounted with the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, and he undertook a journey with the Prophet ﷺ, and he was sitting behind the Prophet Muhammad ﷺ. And here now, even in this opportunity, right, they're traveling together. He's mounting with the Prophet ﷺ, and the Prophet Muhammad ﷺ takes this opportunity to give him some important advice. So he says to him, "Young man." Okay, so he's addressing him as a young man, so that he pays full attention to the Prophet Muhammad Sallallahu. He says, "Young man, I will teach you some words. Okay, I'm going to now teach you some words, so I need your full attention." So when somebody says this to you and they call out your name and they want to, disclose some information to you, then it's very important that you pay attention to them. Okay, you pay attention to them, you listen, you must be devoted. What mustn't happen is, for example, somebody wants to speak to you, they call you and you ignore them, or you continually, so you say to them, you acknowledge them saying, "I'm here and I'm listening," but then you continue playing on your phone. Okay, that's not the right way. So he says, "Young man, I will teach you um, some words," and he says, "Be mindful of God, and you shall find him at your side." So whenever there's a problem in your life, and in every action, always be mindful of God, and you will find God with you. He goes on to ask, then it's a long hadith, I'm not going to mention all of it, but I'm going to mention some of the advice that he gives him. And he says, if you ask of God, right? So if you need anything, ask Allah alone. Don't ask anybody else. If you need help, okay, then seek it from God alone. Seek help from God alone. If you need help, seek from Him alone. Know that if the whole world were to gather together in order to help you, they would not be able to help you the will except with the will of Allah subhanahu wa ta'ala, with the will of God. So, from the intellectual facet, okay, we know that the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam was constantly educating the people by, giving them important information, guidance that they, subhanallah, they carried for the rest of their life. They implemented it for the rest of their life, and they passed it down. And that information came down generation after generation after generation. Hence, the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam raised such a wonderful generation of Muslims. I mean, what a generation of students did the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam raised, who were, of course, his companions. Okay, so from the physical facet, we are to take care of them. Who? Our children. So from the intellectual facet, we're meant to educate them, we're meant to consistently guide them and teach them. Okay, so even if you're at the dining table, you're eating something, it's a good time now to talk, because most people, the only time they get together as a family is to eat together. So even if, for example, the food is being prepared, then a few minutes before that, it's good to have a discussion, about Islam, to talk about family issues. Ask your children, "How are you? What's happening in your world? How was school? How's your coursework? How's your holidays?" Or then after you've had the meal, it's important to again spend a few moments just together, sitting down and reflecting as well. So, from the intellectual facet, it's important to educate your children. Now, from the physical facet, we are to take care of them, and we have to nurture them, because we brought them into this world. We are responsible. Okay. From the emotional facet, we must respond to their emotions with empathy. Okay, something today, sadly, most parents are lacking. We might have sympathy towards our children, but the empathy isn't there. Okay, because we see their world only the way we want to see